من امام الحديقه الثقافيه هنا في السيده زينب انا واقف ومش مصدق اللي انا شايفه. يا جماعه الدخول هنا ببلاش حرفيا، مفيش حد بيدفع فلوس، كل اللي جاي هنا جاي عشان يتبسط ويستمتع هنا بالاجواء. واحده من الحدائق اللي انا مش مصدق المساحه العظيمه دي كلها، الاجواء الاحتفاليه، الانشطه الكتير اللي موجوده جوه، وكل ده ببلاش. وزاره الثقافه عامله عظمه حرفيا. طيب احنا موجودين النهارده طبعا اجواء حلوه قوي، جينا وعرفنا ان في هنا انشطه فقلنا نيجي عشان نشوفها. كان من شويه في ساحر، قبلها كان في عمليات اللي هي الرسم والتلوين للاطفال يعني. برضو من شويه شفنا هنا منطقه اسمها منطقه الكيدز اريا. بصوا اهي دي منطقه الكيدز اريا او منطقه الملاهي، دي الوحيده اللي ممكن تدفع فيها فلوس، متاح انك تدخل بالاكل. المكان هنا بيفتح تقريبا اخر النهار. يعني ايه اخر النهار؟ مثلا الساعه 4 تبدا الحديقه تبقى فاتحه، عشان اغلب العروض بتاعتها بتبقى عروض مسائيه. طيب مسائيه وكلها مفتوحه، فبيبقى الجمهور جاي الشمس عشان ما تاذوش، فهم بيبقوا حريصين على ان الجمهور ما يتاذيش. في طبعا مقاعد كتير تقدر انت تيجي تقعد فيها، بالاضافه الى اخر النهار بقى يوم تحديدا سبت جمعه وسبت بيبقى في بقى احتفالات مجانيه وانشطه كتير جدا. باقي الاسبوع بيعملوا بقى حركه حلوه اللي هي كورسات باسعار رمزيه للجمهور. تعالوا كده نقرب ونشوف ايه اللي بيحصل هنا. واحد من ضمن العروض اللي شغاله دلوقتي، وهي عروض تقريبا كده دلوقتي هنحاول دلوقتي نقرب ونشوفها. وطبعا يبقى احنا لفينا جوه الحديقه وشفنا برضو منطقه الالعاب. حضراتكم شايفين واحده من العروض اللي هي المجانيه، يعني والله الناس دي كلها جايه فور فري. برضو لو احنا مشينا احنا كده هتلاقي مسطح اخضر جميل، قعدات لطيفه يمين وشمال، وفي كده اهو ركن بيبيع الفشار. كمان منطقه الملاهي، وفي بالمناسبه حمامات لقيتها برضو كانت كويسه لطيفه موجوده في قلب المكان. فانت بتتكلم حديقه حلوه قوي، مساحتها محترمه قوي هنا في السيده زينب. تقدر تجيب اولادك فور فري، بس برضه هم حريصين على ما يبقاش فيها اللي هي الشباب اللي بتدخل بتبوظ اي حاجه، اللي هو الشباب اللي انتوا فاهمين يعني، بيبقى اغلب اللي بيبقى داخل مع اطفاله. عشان كده تلاقي ايه الاجواء هنا فيها محترمه، وكمان الامن متوفر بشكل كبير جدا. على العموم حبينا كده نوريكم حاجه محترمه، وان شاء الله نحاول كده نبقى ناسس لحلقه كبيره هنا في الحديقه الثقافيه، بحيث اللي يجي يبقى عارف هو يعمل ايه عن طريق مترو الانفاق اللي انت هتجي من السيده زينب او من سعد زغلول. تقدر تيجي من هنا او من هنا، ومواصله صغيره هتجيبك لحد الحديقه. سلام.